عادل شد يا تامر، شد يا تامر كده يا جماعه عشان يخطر. خد يا تامر كده، خد كده، بعتوا واقفين في وشها كده، تعالوا كده عشان الناس تشوف. كده تعالوا كده عشان الناس تشوف. انا هنقول على ورنتي. ايوه يا عم احنا عايزين نيجي كده يا رجاله، كده نقطع الطريق يا رجاله، كده مش هسالوا فيه. هات اليوسف دي الناحيه دي بقى كده. ايه؟ اليوسف تيجي الناحيه دي. منازيه اهو اولى بالخشب اهو. لا يا عادل انا بكره كده والله هرفعهم على الفيس والله. مش هم على الفيس، اشتغلهم على اليوتيوب. هو على اليوتيوب هذا يبغى يبقى على الاكونت الخاص بتاعك.